اول من دخل هذه. ما في اول من دخل. ايش فيه ايش فيه؟ بعطيك اياها انا بعد خلص. ابراهيم ايش فيه؟ ابراهيم ايش يبغى فيه؟ ياخذ غرفه ورايد يبغاها. ارقدوا يلا. خلاص انا برقد في السرير. سكرتكم وايد يا ابوي. والله اني اشتري والله. قدرت واستلخ ما حد قدر. خلاص انا وانت في المطبخ. والله يا عيال صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي. انتم ما تناموا في المطبخ. فين؟ في الحمام. ابى اقول لك في غرفتي. فين غرفتك؟ هنا. فداكم والله يا عيال.